دي الخلاصة السريعة عن اللي بيحصل لما اتنين نرجسيين يقعدوا مع بعض. تخيلوا كده اتنين مهووسين بنفسهم بيحاولوا يتكلموا مع بعض. الموضوع بجد بيقلب لمسرحية كوميدية، أو كأنهم في معرض مرايات، كل واحد باصص لصورته هو وبس. أولاً بنشوف خناقة حرفياً على مين فيهم نجم السهرة. يعني تخيل اتنين صحباك كل واحد فيهم مقتنع إنه بطل المدرسة ومفيش منه اتنين. تفتكروا مين فيهم هيسيب المايك للتاني؟ الإجابة ببساطة ولا واحد. ثانياً، ولأن محدش فيهم راضي يتنازل، بندخل في فقرة استعراض الإنجازات والمقاطعة المستمرة. الحوار هنا بيقلب لمنافسة خفية على مين الأذكى ومين اللي عمل حاجات أجمد، وكل شوية يقاطعوا بعض. الموضوع مش أخذ وعطا خالص يا جماعة، ده عامل بالظبط زي ماتش بينج بونج، بس كل واحد بيضرب الكرة في الحيطة بتاعته ومحدش بيسمع التاني أصلاً. أخيراً بقى بنوصل للنهاية الكوميدية جداً، وهي وهم الإبهار. الفكرة إن الاتنين محتاجين بشدة حد يطبلهم ويسقف لهم، بس ولا واحد فيهم فاضي يلعب دور الجمهور ده. فاللي بيحصل إنهم بيمشوا كل واحد مقتنع 1,000,000% إنه أبهر التاني بكلامه، من غير ما ياخد باله إن اللي قدامه كان سرحان في نفسه ومش مركز معاه بروازة حتى. في النهاية، قعدة النرجسيين مع بعض مجرد عرضين منفصلين على مسرح واحد، كل واحد فيهم بطل وجمهور لنفسه بس.